اهلا وسهلا، كي دايرين متتبعين ديالي؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة مع الصحيحه؟ الكليانات ديالي الغزالات، الله يحفظكم يا ربي، امين. المهم البنات، بغيت نشارك معكم هاد الطلبيه اللي كانت عندي البنات. في هنايا 6 ديال البساطات كما كتشوفوا ديال الحوت، جاو غزالين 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 البنات، الصراحة شكروهم بزاف بزاف. وتحية لمولات العراسيه، دات واحد العرس يعني هكا بسيط وداك الشيء، جمعت العائله، ايوا دات هنا البساطل. هنا خدمت ليها الحلوة كما كتشوفوا، هنا محنشه ديال اللوز. بزاف ديال البنات يقولوا لي ذكري الاثمنه، ذكري. هانتوما البنات، اللوز كله هو 130 درهم. صافي. هنايا الكعبة بلديه كما كتشوفوا، هنايا محمرة، هي فضلت انها تكون هكا كعبه بلديه. ايوا هي هذه البنات. وهنايا الكعك كيما شفتوا، ها هو تا هو محمر وغزال، هنايا مفيني باللوز concassé. هانتوما تنقرب لكم البنات. بالنسبة للبنات انا راه عندي كاين اللي حلاويه نفس ال domaine، كاين اللي cliente كتبغي تقدم من عندي، كيبغيوها كيشوفوا داكشي عن قرب، داكشي اش كنقرب ليهم البنات. وهنايا المعلكه ديال الكاوكاو، هنا الا المعلكه البنات دارت ديال الكاوكاو البنات، وفوق منها كركاعه، هي اللي غادي نشاركها معكم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. ايوا هنايا غادي ندوز معكم المقادير، طريقه التحضير. المهم هنا البنات بالنسبة للكاوكاو عندنا كيلو ونص ديال الكاوكاو البنات، هنايا 4 ديال البيضات، غادي نحتاج 4 حتى 5 ديال البيضات. المهم بقاو ديروا شوية بشوية. هنايا عندي 5 د المعالق عامرين البنات ديال ال confiture الجاري، هنا 2 كيسان ديال السكر glacé، وهنا البنات كاس ونص ديال الكوك ديال البنات، 2 ديال الخمارات، وعندي معلقه ديال القرفه، وعندي الفانيلا البنات، 2 ديال الفانيات، وبطبيعة الحال واحد شوية ديال الملحة. ايوا هو هذا البنات الكاوكاو. بالنسبة للكاوكاو راني حمرته شوية عاد درتو، يعني حمرته. انا صراحة ما كنخليش الكاوكاو خضر، كنحمرو هكا حتى كنحس بيه هكا مقرمل، فاش تاكليه كتيكون مقرمل. ايوا كنحيد ليه غير شوية د القشرة البنات ديالو، شوية الاخر صافي كنطحنو بالقشره ديالو صافي، وكنطحنو مزيان في الروبو حتى كيتعلق ليا بحال هكايا صافي، وكنخدم به. بالنسبة لهاد المعلكه البنات، راه ما فيها لا زيت لا زبدة لا حتى شي حاجة، غير باش تعرفوا. كاينه اللي كندير فيها الزبدة، ولكن هذه درتها بلا زبدة بلا حتى شي حاجة، معلكه بدون زبدة ولا زيت، وتتجي خطيرة. غير جربوها البنات، كتجي معلكه وزوينه صافي. هنايا راه كندلك الكاوكاو مزيان كما كتشوفوا حتى كيدلك ليا مزيان. بالنسبة هنايا راه كما شفتوا هنا الخليط باقي شوية قاصح، donc غادي نزيد البيضة الخامسة. البيضة البنات كتبقاو تزيدوا غير بشوية بشوية. صافي، وكندلكها مزيان مزيان بهاد الطريقة هذيك. ايوا صافي البنات هكايا، وغادي نخليها واحد شوية ترتاح. وانا بالنسبة لهاد الثمن ديال هاد المعلكه هادي كنبيعها البنات ب90 درهم الكيلو. بالنسبة للوز كما قلت لكم اللوز 130 درهم الكيلو، ما عدا الكعبة البلدية اللي كنديرها ب150 درهم الكيلو، لانها كنخدمها بالزبده spéciale صافي. اما اللوز كله هو البنات 130 درهم. وبالنسبة للبنات لهذا بالنسبة للبساطل ب700 درهم البسطيله ديال الحوت. راه بزاف ديال التعاليق تيقولوا لي عافاك اختي عودي ذكري لينا الاثمنه، تا هما تيبغيو هكا باش يبيعوا يعرفوا الثمن وداكشي. البنات هو الثمن انا باش كنخدم هكا لل client ديالي، هذا هو الثمن. ايوا هنايا كندير يديا في ما زهر البنات، وكنلوي هنايا الكاوكاو، وكندير في واحد البانيو كيما شفتوا بحال هذا اللي فيه سكر glacé spécial. بالنسبة للسكر glacé باش كنخدم روميساء البنات زوين، ما كينديش في الفران كما تنقولوا، السكر glacé زوين وكيبقى شاد البنات في هكا في الغريبة. ايوا هانتوما انا كندير البانيو يا اختي. عمر البانيو في هاد الكويرات، ماشي تبقاي تهزي حبه بحبه. يعني كنقلب في اي حاجة خاصكم تقلبوا. بالنسبة اللي عنده هكا كيبغي هكا يخدم بهذا الشيء، فهمتوا؟ اما اللي بغاها على دارو ولا شي حاجة ماشي مشكل. اما بالنسبة للبنات اللي كيخدموا يعني خاص دائما تقلبوا على الحاجة السهلة، الحاجة اللي دغيا تسربيك. صافي هنا البنات كنديرهم هنايا، ما كانش سالا ليا ورق الزبدة، صافي بان ليا على الالومنيوم وانا ندير فيه. يعني كنديرو داك نص كركاعه في الابيض ديال البيض كما كتشوفوا. ضروري البنات ديروا الابيض البيض في الكركاعه، ما تحطوهاش هكاك. انا جربتها وكتحيد، جربتها يعني بلا ابيض البيض، قلت زعما راه السكر glace راه لصقها ولا، ولكن لا كتملص البنات فاش كتستفوا فيها هكا في الطاو في السطال ولا في شي حاجة كتحيد. اللهم تفاداو هاد المسالة هادي وديروا البنات الابيض ديال البيض باش تجي ثابتة. ايوا كما كتشوفوا هكايا انا راه كندير لاطا كاملة، هذا باش كنبقى نستف، هذا باش كنبقى ندير البنات في نص كركاعه منها، يعني كتنشف هذيك الكويره هكايا، ومنها كتجي العملية سهلة كما شفتوا. ايوا هذا ما كان، هذه هي المعلكه يا البنات. هنا راه كان عندي الكوس كما شفتوا، ها نتوما شوفوا الكوكوط عامرة يا بنات خمرات. ايوا ان شاء الله شي فيديو غادي نشاركو معكم، راني صورت معكم الكوس. ايوا صافي البنات، وها نتوما شوفوا المعلكه ما شاء الله كيفاش كتجي البنات مشقة وزوينه. هانتوما كتجي البنات غزاله، شوفوا كيفاش يعني طايبه من الفوق او من التحت البنات، وكتجي معلكه وغزاله. ايوا هي هذه بالنسبة للثمن ديالها كما قلت لكم 90 درهم البنات. وهنايا اللوز، السيدة طلبات ليا هاد cornet هذا، طلبات ليا هذا ديال اللوز effilé ومع دوك اللوزات هكا من الفوق، يعني هي الاشكال هي اللي بغاتهم. هنايا المحنشات، الكعبة بلديه، الكعك. ايوا شوفوا البنات راني كنقشر في اللوز، كانت عندي البنات بسطيله حلوة ديال الدجاج وستة البساطل ديال الحوت. بالنسبة ديال الحوت كانوا حتى العشاء البنات، وبالنسبة للبنات لهذيك البسطيله الوحدة ديال الدجاج هي والحلوه. نتوما شفتوا السيدة واقفة وبغات تدي الحلوة ديالتها، كانت عندها بسطيله ديال الدجاج والحلوه. وشوفوا البساطل ما شاء الله ديال الحوت جاو كيحمقوا البنات، والله العظيم الشهادة راه متتبعه ديال هذه اللي دارت ليها هذا الشيء هذا، هاد العرسه البنات هذا. شوفوا كيفاش جاو زوينين، كنحمر البسطيله من الفوق ومن التحت جات مقرمله وزوينه وعامره يا البنات بالحوت، وبصحتهم عليها ان شاء الله العقوبة ان شاء الله كما تنقولوا السبوع يا ربي امين. ايوا ونخدم ليها ان شاء الله، راه قالت لي اي حاجة عندي انت دابا اللي عاد تبقاي تخدمي ليا، لان الحمد لله عجبتها الخدمة، عجبتها الحلوة، عجبوها البساطل، الناس يعني شكروا البساطل وكل شيء. اي والله لك الحمد البنات. شوفوا المحينشات كيجيو صغيورين، وبالنسبة للبنات المحينشات كنخدموا بالورقة ديال البخار. ايوا هذا ما كان يا البنات، نتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم. المهم قبلوا عليا والله العظيم راه ما كنسالش، ما تبقى نحط معكم بزاف هكا ديال الفيديوهات، سمحوا لي بزاف بزاف وقبلوا عليا، وشكرا بزاف على les likes ديالكم وعلى التعاليق ديالكم. الله يسهل عليكم والله يحفظكم يا ربي امين. ايوا والله يعطيكم ان شاء الله commande في commande في commande يا ربي امين. ايوا بالسلامة عليكم البنات، والى فيديو قادم ان شاء الله باذن الله.